وحي قناة الرافدين، وحي أم الشهيد، وحي العراق، وحي الأمة العربية كلها، وأتمنى للعراق النصر بإذن الله يا رب، آمين. وإن شاء الله نخلص من الفاسدين والمجرمين والطماعين اللي خلوا على العراق. عاش العراق، عاش العراق، عاشت الأمة العربية.